بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الصف الثاني الثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا في فيديو قبل كده اتكلمنا عن خصائص الأعداد الحقيقية والمصفوفات، خدنا عنها جزء كويس يا جماعة. هنكمل النهارده إن شاء الله بقية الكلام ده كله شرحناه قبل كده. هسيب لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف، كمان الأوراق نفسها ورق العمل ده يا جماعة برضه نشوفها مع بعض بإذن الله في صندوق العمل، صندوق الوصف معلش. ده كله شرحناه قبل كده. نكمل بس شوية في المصفوفات ثم ندخل على كسرات الحدود. ده اتشرح كله بالكامل قبل كده. إن المصفوفات برضه شرحنا فيها 7 أسئلة بس زي كده يا شباب، وقفنا هنا. هنكمل. كل هنا يا جماعة من تساوي المصفوفتين أوجد قيمة إكس. طبعا كل عنصر مع نظيره. هنا إكس ناقص 3 بتساوي اللي مقابلها يا جماعة 7، دي مع دي. ممكن نجرب الأسئلة أو نعملها كمعادلة. أقول له إكس ناقص 3 بتساوي 7، وأدي 7 على الطرف التاني يا جماعة بقى 3 بإشارة مخالفة 3، إكس هتساوي 10. ده الحل. ناتج الضرب مصفوفة يا جماعة صف في عمود. لازم قبل ما اعمل كده يا جماعه قبل ما اضرب اعمل ايه؟ اشوف الاول الناتج عامل ازاي، كيف الناتج. دي بصفه من الدرجه اللي هي صف واحد في 3 اعمده، ودي 3 اعمده، 3 صفوف في صف واحد. تلاحظ عندك كده اعمده الاولى هي نفسها صفوف الثانيه. اذا الضرب هنا ممكن يا شباب. طب والناتج عامل ازاي؟ عباره عن واحد في واحد، حاصل ضرب. هضرب الصف في العمود. الواحد ضرب 3، 2 ضرب 5 بصفر ضرب -2. 1 ضرب 3 يا جماعة عارفين إن هو ب3، زائد 2 ضرب 5 ب10، وطبعا صفر في أي حاجة في صفر يدينا كان 13 ب13. يقول لي هنا إذا كان ال A بتساوي مصفوفة مربعة 2 سالب 1 1 2 أوجد A ضرب A يا شباب. A ضرب A هنعملها نفسها بالظبط مصفوفة زي ما هي كده بالظبط. الأول عندك كده 2 سالب 1 1 2 ضرب نفسها. طبعا علامة ضرب 2 سالب 1 1 2، ونضرب عادي جدا. بضرب الصف في العمود عشان أجيب أول حد، ثم الصف نفسه في العمود التاني أجيب التاني الحد اللي جنبه. هننزل تحت الصف في العمود الأول ثم الصف في العمود التاني وهكذا يعني. 2 ضرب 2 ب4، وسالب 1 ضرب 1 بسالب إيه؟ سالب 1. أهي يا شباب. الرقم اللي جنبه أضرب نفس الصف في العمود التاني. 2 ضرب سالب 1 سالب 2، وسالب 1 ضرب 2 بسالب 2 كمان، يعني سالب 4. طب ننزل تحت يا جماعة أهو. يبقى هستعمل إيه؟ الصف التاني، مرة مع العمود الأول مرة مع العمود التاني. 1 ضرب 2 ب2، و2 ضرب 1 برضه يا جماعة ب2. الرقم اللي جنبيه نفس الصف في العمود التاني. 1 ضرب سالب 1 بسالب 1، و2 ضرب 2 بكام؟ ب4. يعني تبقى عاملة زي 4 ناقص 1 ب3، 2 ناقص 2 بسالب 4، سالب 2 سالب 2. هنا يا جماعة 4 برضه موجب، وهنا سالب 1 زائد 4 يعني كام؟ 3. هي دي 3 تساوي 4 اللي هي رقم ج تقريبا. عندك ج وإيه؟ ودال. طب الصح دال يا جماعة. الصح أهي تحت عندك. طبعا الصف الأول زي نفس الصف الأول، لكن اختلاف في الصف الإيه؟ الصف التاني. ده اللي صح. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان يا شباب ال A بتساوي الكلام ده و B بتساوي الكلام ده، مصفوفتين A و B، أي العمليات التالية ناتجة عن إيه يا شباب؟ تنتج منها العلاقة دي، المصفوفة دي اللي هي دي. تمام كده. هنجرب والله اللي عندنا، هنجرب نقول مثلا دي A زائد 2 B. جرب بس أول رقم كده، أول رقمين. ال A يعني 5 زائد 2 في صفر بصفر، يبقى الأول ب5. تمام. طب جرب اللي بعده. 1 في 2 ب2، زائد سالب 5 هنا يا جماعة. تمام كده. يقول لك هنا ال A زائد 2 B، ال A 1 زائد 2 في سالب 5 بسالب 10، يعني 2، وعندك 1 معلش أنا آسف، 1 ناقص 10 بسالب 9، دي 11. متنفعش يا جماعة. هجرب كده اللي بعدها ده. هجرب A ناقص 2 B، ال A أهي 5، 2 في صفر بصفر. شوف اللي بعدها. ال A 1، عندك كده 1 ناقص 2 في سالب 5 يا جماعة يبقى زائد 10. إن سالب في سالب موجب عندك أهو هيدينا 11. يبقى هي يا جماعة تاني واحدة غير دي. ده الحل الصح.
بيقول لي ما قيمة ك تجعل العبارة دي أو المصفوفة يا جماعة دي ليس لها ضد ضربي. إمتى المصفوفة ليس لها ضد ضربي؟ إذا كان المحددة بتساوي صفر. والله ممكن أجرب الأرقام، ممكن أحلها كمعادلة عادي. إذا جربت يا جماعة أرقام تقول مثلا 3 أحط هنا 3 كده مثلا، 3 في 3 ب9، طرح مع سالب يدينا جمع يا جماعة، جمع 12 مستحيل يدينا صفر مينفعش. أو واحد هنا، طب 1 في 3 ب3، 3 ناقص سالب 2 في 6 بسالب 2 يبقى موجب 12 برضه ناقص صفر يا جماعة. طب ناخد سالب 4 كده، سالب 4 هنا، سالب 4 ضرب 3 بسالب 12 ناقص في القانون. خلي بالك سالب 2 في 6 بسالب 12 تبقى هنا زائد 12 يديني صفر. وهو ده الحل الصح يا شباب. وإذا حبيت تعملها كمعادلة وتحلها عادي جدا، تقول 3 في كي ب3 كي ناقص دي في دي يدينا كام يا جماعة؟ سالب 12 يبقى زائد 12، كل ده بيساوي صفر. رحت رحت لمشار موجب واقسم على 3 يبقى كي بتساوي سالب 4. هنا بقول يا جماعة إن ضرب الضرب المطروفة بدون ضد ضرب يا شباب. ممكن يجي السؤال ده مقالي في الامتحان، لازم الأول أجيب المحددة. إيه هي المحددة؟ اضرب القطر الرئيسي ببعض طرح القطر الفرعي. 1 ضرب 5، المحددة بكام كده يا جماعة؟ بتساوي 1 ضرب 5 ب5 ناقص القانون 3 ضرب 2 ب6 يدينا سالب إيه؟ سالب 1. طيب أنا أسميها مثلا، لو تكون اسمها إيه مثلا؟ يبقى إيه ماينس 1 اللي هي العكسية، 1 على سالب 1 يعني سالب 1 يعني. ثم أعمل إيه هنا يا شباب؟ أبدل القطر الرئيسي، 1 مكان 5 و5 مكان 1 أهي. القطر الفرعي أغير بس الإشارات، سالب 3 هنا، سالب 2. طيب يا جماعة لما أضرب في سالب 1 أو أقسم على سالب 1 نفس الشيء، ولكن أغير كل الإشارات اللي جوه. يبقى هنا سالب 5 موجب 3 موجب 2 تبقى سالب 1 أهي يا شباب زي كده بالظبط. سالب 3 سالب 5 3 2 سالب 1 دي رقم باء. تمام كده يا شباب. قيمة المحدد ده يا جماعة أحلها أكتر من طريقة. ممكن طريقة الإيه يا شباب عندي؟ التجزئة، أو طريقة كمان الأقطار. براحتك دي أو بدي. أنا بحفز طبعا أفضل اللي هي التجزئة، بالذات لما يكون عندك فيه صفر. عندك فيه صفر يا جماعة مثلا، استعمل الصف أو العمود اللي فيه صفر وأجزأ. تمام كده. طيب احنا بس نحاول نمسح كده الحاجات دي، ما علينا ما علينا. يلا يا جماعة، طبعا الإشارات عندي هنا موجب الأول ده اهو، معروف يا جماعة. شرط المكان نفسه موجب، ده سالب وده موجب. هستعمل مثلا الصف أو العمود الأول براحتك عادي. العمود الأول أستعمله، أقول له كده يا جماعة أهو، يبقى الأربعة نفتح محدد ناقص في القانون سالب 2 بعدها خليك هو سالب 2 تبقى زائد 2 وأفتح محدد تاني. الأخيرة زائد صفر في أي حاجة بصفر متبقاش خلاص ملوش داعي. طب نرجع نكتب هنا يا جماعة يلا تاني. الأربعة أهي، الغي الصف والغي العمود. الباقي عندك إيه؟ الباقي عندك 3 وهنا 6 3 6 5 سالب 1 5 سالب 1. طب هنا عندي الاتنين يا جماعة، طبعا دي بقت سالب لأن في سالب معاك أصلا هنا كمان. الغي صفها والغي عمودها، أدي العمود اتلغى وأدي الصف اتلغى يا شباب عشان متلخبطش نفسك. الباقي عندك إيه؟ 1 3 خط معلش مش باين، 1 3 5 سالب 1 5 سالب 1. تمام كده. يبقى أنت أحسن بس 3 أهون، وده سالب 1 وده 5 وده 1. يلا يا جماعة نفكوا كده مع بعض. 3 عندك هنا في سالب 1 بسالب 3 ناقص 6 في 5 ب30. تمام كده. يبقى عندي سالب 3 يا جماعة أهو، ناقص 30 بسالب 33 يبقى سالب 33. طبعا ده كله مضروب في كام بره؟ في 4 زائد 2 مضروبة في كام؟ 1 في سالب 1 بسالب 1 ناقص 3 في 5 15. تمام كده. يبقى سالب 1 ناقص 5 بسالب 16 سالب 16. جمع ده كله يا جماعة بالحاسبة هيطلع عندك في الآخر سالب 164. تمام.
قول لي هنا في سؤال ما نظير الضرب يا جماعه، ما نظير الضرب تلاحظ هنا جايب لك ايه؟ كله قسم على النص على 2 على 2 كله، يعني معناها المحدده ب2 فعلا 2 في 1 ب2 ناقص ده يدينا صفر خلاص. طب الفكره بقى يا شباب ابدل بقى هنا القطر الرئيسي يتبدل، ده مكان ده وده مكان ده، يبقى عامله كده واحد هنا وهنا 2، والفرعي غير اشارات 3 وصفر مش اشاره، وهنا النص يبقى 1 3 0 2 يا جماعه اللي هو رقم بقى صح، اجابه صحيحه. قيمة المحدد 3 في 6 بتساوي 18 ناقص 3 4 في 5 ب20 يعني بتساوي -2 -2. هنا بقول يا جماعة رتبة موصوفة، الرتبة بتساوي إيه رتبة؟ شوف كم صف في كم عمود 2 في 2 أهي. إذا كان ال A 3 في 3 ضرب B 4 في 3 ضرب 4 يا جماعة برضه رتبة A B، خلي بالك ممكن تكون غير معرفة، خلي بالك في الأسئلة لازم أتأكد إن هي معرفة ولا لأ. طب أتأكد إزاي؟ أعمدة الأولى نفس صفوف التانية، إذا هي يا جماعة هنا معرفة. طب الحل عامل إزاي؟ صف الأول مع عمود التاني 3 في 4. أختار يا جماعة 3 في 4 دي بقى. يمكن جمع مصفوفتين أطرحهم إذا كان لهم نفس الإيه؟ الصفوف والأعمدة الدرجة لا الرتبة. طبعا الصفوف ممكن أرميها بس مع بعض، أعملها صفوف مع بعض. شرط ضرب مصفوفتين يا جماعة قلنا من شوية، أعمدة الأولى يساوي صفوف من التانية، يبقى الإجابة دي إجابة صحيحة. إذا كان مصفوفة سي مصفوفة مربعة، يعني إيه مربعة؟ يعني عدد أعمدتها زي عدد أصفوفها، أعمدتها 4 تحتوي على عنصر سي 4 في 5، طبعا ده مستحيل. ليه يا جماعة؟ عندي 4 أصفوف بس هنعمل لك 5. العنصر A 2 1 يعني الصف الثاني العمود الأول، أدي الصف الثاني أهو يا شباب، العمود الأول يبقى رقم 1. بقول هنا 2 لا هو غلطان. هنا يا جماعة مشروع بي هنا بس غلطة مطبعية، المفروض دي بي مش A. 1 3 يعني الصف الأول العمود الثالث اللي هو 9 صح. دي مصفوفة الصف يا جماعة طبعا صح، مصفوفة الصف. A بتساوي 7 هي قيمة راجعة المصفوفة دي ليس لها نظير. والله نجرب حط هنا مكان دي 7 كده وشوف، 7 في 1 ب7 طرح 2 في 5 ب10، هل ده يساوي صفر؟ مستحيل، إذا إجابته غلط يا جماعة. ردة المصفوفة ناتجة عن حاصل الضرب ده يا جماعة طبعا أهو، الأعمدة الأولى 4 الصف الثاني 4 يبقى الضرب ممكن، طب الناتج فين؟ 7 في 3 أهو إجابته صحيحة. مصفوفة دي يا شباب البي قيمة العنصر بي 2 1 هي 8، بي 2 1 يعني العنصر في الصف الثاني العمود الأول ب6، هو قال لي 8 يبقى هو غلطان. ناتج الضرب يا جماعة ما بنعملش حاجة هنا خالص، لأن دي عبارة عن إيه؟ دي اسمها مصفوفة الوحدة أهي، لما أضرب إيه مصفوفة الوحدة ترجع هي نفسها زي بالظبط ما أقول لك كده اضرب لي 8 ضرب 1 يساوي 8 زي ما هي، إن الواحد ناظر الإيه؟ أو المعكوس المحايد الضرب، معلش محايد الضرب. هنا برضه اسمها مصفوفة الوحدة، الضرب فيها لا يؤثر، فالإجابة هنا غلط يا جماعة. قيمة محدد هنا يا جماعة اضرب ده في ده، -3 في 6 بسالب 18 ناقص في القانون 5 في 3 بسالب 15 يا جماعة، يبقى هنا موجب 15 هيديني -3 هنا كل 6، إذا هو غلطان. ندخل على الباب اللي بعده، كتلات الحدود يا شباب، كتلات الحدود. لما تلاقي عندك الأي في المقام بقول لك بسط أهو، أي في المقام أعمل إيه يا شباب؟ صح كده أضرب بسط ومقام في مين؟ في أي، هنا في أي وهنا على أي في أي يا جماعة. لما أضرب 8 في أي ب8 أي زائد 6 أي في أي ب6 أي تربيع، وأي تربيع بسالب 1، تمام كده؟ هتخلي دي 6 بالسالب، سالب 6 يا جماعة، سالب 6 على اضرب 2 أي في أي 2 أي تربيع يعني -2. اختصر اقسم كله يا جماعة كده على -2، هتلاقي الأولى عندك -4 أي زائد 3، ليه زائد 3؟ عشان سالب على سالب يا جماعة، اللي هي نفسها دي، بس هو بدلهم مع بعض. طب صوت الجذر يا شباب لما تلاقي عندك جذر فيه سالب تربيع فيه سالب، اعرف إن الحل لازم يكون فيه أي، لأن أصلها دي عبارة عن جذر -1 في جذر 18 اللي هي عبارة عن كام؟ 2 في 9، 9 جذرها 3 تطلع برضه 3. طب وجذر -1 بآي، يبقى عندك 3 جذر 2 يا جماعة تحت كده زي ما هي معانا طلعت، والآي كمان، والآي معانا كمان 3 آي جذر 2 اللي هي رقم.
تبسيط العبارة يا جماعة بجمع الحقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي. 4 زائد ناقص واحد يعني زائد واحد ب5. تمام كده، ممكن تكون 5 دي. طب نشوف تاني، 6 اي ناقص 2 اي ب4 اي، وهي صح. ناتج الضرب يا جماعة هنا، اضرب الأول في الأول، 2 في 2، 2 في 3 قصدي ب6، والأخير في الأخير يا جماعة 3 في 2 ب6، وأي في أي بأي تربيع يبقى سالب 6. الحد الأوسط أضربه كده يا جماعة الطرفين مع بعض نوصلهم مع بعض، 2 في 3 في 2 اي 4 اي، 3 اي في 3 في 3 بس ب9 اي. أجمع 9 مع 4 13 اي، بقول لنا زائد 13 اي. الموجب 6 راح مع سالب 6، بقي بس 13 اي. ناتج الضرب على المركبة يا جماعة، طبعا طرحت عندك على المركبة مترافقة، 4 زائد اي و4 ناقص اي. الضرب بيكون بسهولة، اضرب الأول في الأول، 4 في 4 16، والتاني في التاني يا جماعة هنا 1 في 1 بواحد، المفروض بينهم إشارة إيه؟ سالب، وفي أي في أي بأي تربيع. تمام، تخلي دي إيه؟ موجب واحد، يبقى الحل ب17. أذكركم بقى تاني، الأي تربيع دي يا جماعة بتساوي سالب واحد. هنا تبسيط برضه، 1/2 زائد 6 اي. أبسط صورة أعمل فيها يا جماعة، هضرب بسط ومقام في مرافق المقام، يبقى 1/2 زائد 6 اي. اضرب بسط ومقام في مرافق المقام اللي هو 2 ناقص 6 اي، واتنين ناقص 6 اي. طبعا هنا ضرب يا جماعة أهو، واحد في أي حاجة زي ما هي، يبقى 2 ناقص 6 اي. المقام 2 في 2 ب4، 6 في 6 ب36 يا جماعة. المفروض بينهم إشارة إيه؟ المفروض سالب، صح؟ بس في أي في أي بأي تربيع يعني سالب واحد. يبقى تحت 40، يبقى 2 ناقص 6 اي على 40. اقسم المعادلة بالكامل على الاتنين يا جماعة، على الاتنين كله، على 2 اديك 1/20. تمام كده، ناقص 3 على كام؟ على 20 اي، هي رقم ج. أو بقيمة 1 ناقص اي كله أس 8 يا شباب دي. ممكن نحلها بسهولة، تعرف طبعا قبل كده إيه، إن لو عندك مثلا ال A أس M في N هي نفسها A أس M أو N الكل أس M عادي يا شباب. تمام كده، فأنا هقسم دي 1 ناقص اي الكل أس 8، أقول له هي نفسها 1 ناقص اي برضه الكل أس 2 هنا أس 4، بحيث لو ضربت 4 في 2 ب8 نفس الكلام. فلما أربع أفك دي كده، أربع دي، أربعة أفكها إزاي؟ أربع الأول بواحد ناقص 2 في الأول في التاني، 2 في 1 في اي ناقص 2 اي. المفروض زائد يا جماعة، المفروض زائد التاني لو تربيع. طب التاني ده عبارة عن إيه؟ اي تربيع بسالب واحد. طبعا التربيع ده خلاص، يبقى هنا أس 4 كله. تلاحظ عندك هنا الواحد راح مع سالب واحد، بقى كام؟ 2 اي بس. 2 اي أس 4 يا جماعة، 2 أس 4 ب16، 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2، والاي أس 4 عارفين بواحد. الاي أس 4 في كام؟ بواحد يا جماعة. طبعا عارفين، أفكركم بها تاني، الاي بس بجذر سالب واحد، الاي تربيع بسالب واحد، اي أس 3 بسالب اي، والاي أس 4 بواحد. تمام كده، يبقى الحل يا جماعة هنا 16. بالمثل يا جماعة حل السؤال اللي بعده اهو، بيقول لك ايه؟ نفس الفكرة برضه يعني، اوجد قيمة اي أس 14 زي الاي أس 15 زي الاي أس 16 يا جماعة، اي أس 17. عارفين طبعا دلوقتي لسه قايل حالا الاي أس 4 بتساوي كام؟ واحد. وهي دي مفتاح الحل يا شباب، دي مفتاح الحل. اي أس 14 دي ممكن اخليها كام؟ عبارة عن اي أس 12، لان ايه بالاسم على 4، فاي تربيع. بشوف اقرب رقم يبقى الاسم على 4 من مضاعفات 4، ده بواحد، مفيش داعي اكتبه خلاص، هو واحد. يبقى ده كأنها اي أس 2 بس، يبقى دي يا جماعة كأنها اي أس 2 زائد، طب اي أس 15 ها، اي أس 12 زائد 3، يبقى دي كأنها اي أس 3 يا شباب. طب اي أس 16 دي مضاعفات الأربعة تبقى بواحد، زائد اي أس 17 عبارة عن ايه؟ عبارة عن اي أس 16 في اي.
دي بواحد راحت خلاص، يبقى اي بس يا شباب. هتلاحظ عندك كده اي تربيع بسالب واحد يا جماعه، سالب واحد دي اكنها كده سالب واحد، وسالب واحد راح مع واحد. تمام. اي تكعيب بسالب اي، سالب اي وموجب اي برضه يروح مع بعض، يبقى الحاله عندك بتساوي صفر. ناتج ضرب 2 اي في 5 اي، 2 في 5 ب 10، واي في اي هي اي تربيع يا جماعه، او اي تربيع بتساوي سالب واحد، يبقى سالب ايه؟ 10. الحل عندك سالب 10. بقول لما قيمه اكس وواي تراجع العباره دي يا جماعه عباره صحيحه. تمام كده. هعمل ايه؟ اساوي الحقيقي بالحقيقي. الحقيقي هنا يا جماعه 5 ناقص اكس بتساوي سالب واحد، اهي بكام؟ اقول له 5 ناقص اكس بتساوي سالب واحد، واحلها وادي 5 اكس الطرف الثاني وادي سالب واحد هنا يا جماعه. يعني الاكس بس بتساوي 5 زائد واحد بستة. بالمثل التخيل بالتخيل يا جماعه، تخيلوا عندك 4 ناقص اهي يا شباب، ناقص واي بتساوي سالب 3، طبعا بدون الاي. هات السالب 3 هنا والواي هنا يا جماعه، يعني الواي بس بتساوي ايه؟ 4 زائد 3 بتساوي 7، يبقى 6 و7 اهي اول واحد. حل المعادله يا جماعه دي، اول 9 الطرف الثاني باشاره سالب، يعني الاكس تربيع بتساوي سالب 9. هجيب الجذر للطرفين، يعني الاكس بس بتساوي ايه؟ تعودنا لما نجيب جذر لمعادله تربيعيه لازم اقول له موجب وسالب. طب 9 جذرها كام؟ 3، بس في سالب حط يبقى 3 موجب وسالب يا جماعه 3 اي. مميز يا جماعه باللي هو صيغته ب تربيع ناقص 4 اي سي، قيمته هتساوي كام؟ الاي اهي اللي هي بواحد، البي سالب 8، السي مش موجوده بصفر. تمام كده. يعني الجزء ده كله هيروح لان سي موجوده اهي بصفر، اجيب بي تربيع بس. سالب 8 تربيع، محدش يقول لي بلاقي طلبه يقول لي سالب 8 تربيع يا جماعه، نربع بس ال 8 وسيب السالب، يقول لي سالب ايه؟ سالب 64، لا موجب 64. غلط الكلام طبعا، لازم التربيع ينزل على الاشاره وعلى الرقم، وغير طالما أس زوجي غير الاشاره، يبقى الحل عندي بموجب كام؟ 64. تبسيط العباره دي يا شباب، يقول لك لها كام جذر؟ سؤال معلش جايب صيغه مش مظبوطه. قول هنا عدد الجذور كام او نوع الجذور، انواع الجذور هنا ايه؟ اجيب برضو الاي والبي والسي، طبعا اول لازم نرتبها الاول. الاي اهي يا شباب، الاي اللي هي الاربعه، البي سالب واحد دي البي، السي سالب 2. تمام. طب قول هنا يا جماعه، طالما قال لي نوع الجذور ايه، اجيب المميز، احسب المميز. المميز ده اذا طلع رقم موجب يبقى عندي جذرين حقيقيين، اما نسبي او غير نسبي. إذا طلع سالب يبقى جذرين مركبين مترافقين. إذا بيساوي صفر يبقى جذر واحد مكرر. شوف كده يا شباب، بي تربيع اللي هو سالب واحد يا جماعة تربيع بواحد، ناقص 4 ال A 4 أهي 4 في سي، سي اللي هي سالب 2 يا شباب. شوف كده مع بعض، 4 في 4 في 16 في سالب 2 بسالب 32. وهنا سالب كام يا جماعة؟ يبقى 1 زائد كام؟ 32 ب 33 يا جماعة موجب. الرقم ده يا جماعة رقم موجب، يبقى عندي جذرين حقيقيين اهو، اما نسبيين او غير نسبيين. تبسيط المقدار، يعمل له كسر 2 على 6 يا جماعه، يعني تلت، يعني واحد فوق وثلاثه تحت زي كده. يعني ممكن اختار المبدئية هي دي على طول الحل الصح اهو. اكمل بس، ايه تربيع وهنا ايه اس 5 يا جماعه، 2 ناقص 5 ب 3، يبقى ايه اس سالب 3، تخليها موجب خليها تحت، يبقى ايه يا جماعه؟ ايه اس 3 تحت، او خلي دايما الحل مع الكبير. ب تربيع على ب، اطرح 2 ناقص 1 2 فوق ب يا جماعه بس. الحل اهو. تبسيط العباره يا جماعه ده جماليا، اضرب العدد في العدد والرمز في الرمز اللي زيه ونجمع الاسس او نطرح حسب الاشارات. 2 ضرب سالب 7 بسالب 14، يبقى الحل عندك يا جماعه سالب 14. تمام. اكس اس سالب 3 اكس اس 5 باكس اس 2، واي اس سالب 6 فاي اس 3 وواي اس سالب 3. اخليها موجب ازاي؟ اخليها تحت اهي. الحل اهو بي. قول لأي من وحدات الحد التالية درجتها تساوي درجة الحد العادي يا جماعة. ده كام درجته؟ كام ده؟ الدرجة التالتة واثنين يبقى الدرجة الخامسة. طب هات لي ده الدرجة كام؟ واحد وواحد يبقى اتنين، متنفعش. ده خمسة وواحد 6، متنفعش. هنا يا جماعة 4 وواحد يبقى 5، هي دي، ده الحل الصح.
مجموع حل المعادلة ده يا شباب، مجموع حل المعادلة إكس تربيع ناقص 4 إكس زائد 5، لازم أجيب له الA والB والC. الA معلش هجيب فوق عشان المكان ضيق. الA عندك أهي هي معامل إكس تربيع بواحد، الB معامل إكس سالب 4، السي الحد الثابت هو السي يا جماعة بتساوي هنا 5. القانون بيقول لك يا جماعة، القانون بيقول لك إكس بتساوي سالب B موجب وسالب جذر تربيعي B تربيع ناقص 4 AC على 2 A. طبق كده القانون يا جماعة هنا. سالب B، البي أصلا سالبة، مع سالب ادينا موجب 4 يا جماعة، موجب وسالب جذر B تربيع ربع على 4 يا جماعة ب16 ناقص 4 AC، 4 ضرب 1 ب4 في5 ب20 على 2 A، 2 في 1 يا جماعة ب2. يعني عندك 4 موجب وسالب جذر سالب 4 على 2. طب دي جذرها كام؟ سالب 4 يا جماعة دي جذرها 2، بس تحط عشان هذا السالب دي يا جماعة، جذر 4 ب2 ونحط السالب. تمام كده. اما اختصر كله مع بعضه عندك ده اهي، او اكتبها له الاول 4 موجب وسالب 2 اي على 2. بقى الحل عندك ايه؟ مقسم كله على 2 يا جماعه، كله على 2. تمام كده. يبقى 2 زائد اي و2 ناقص اي اللي هي رقم الف. اي المعادلات التاليه لها جذر حقيقي مقرر مرتين. قرر كده يا شباب. طبعا دي مستحيل يكون لها جذر حاجه مرتين، صح؟ عندك الاي لو حبيت تقول له اكس تربيع، طبعا الاكس بصفر يا جماعه ناقص 19، يعني البي عندك بصفر، البي بصفر، الاي بواحد، البي تربيع هي صفر ناقص 4 في الاي في السي. تمام كده. اقول له قال لك معلش تاني حاجه اقول لك عليها، امتى يكون جذر حاجه واحد مقرر؟ لما يكون مميز بيساوي صفر، وده مستحيل يساوي صفر. 4 في 1 19. طبعا هيديني رقم يا جماعه غير الصفر خالص، مش لازم احسب الوقت. تيجي دي كده طبعا لازم ارتبها الاول، اجيب دي هنا يا شباب، فدي السي بموجب 16. تمام كده. احسب كده معايا، بتربيع اللي هي دي يبقى 64 موجبة، خلي بالك، ناقص 4 A اللي هي بواحد في C ب16 موجب يا جماعة. 4 في 16 يبقى 64، يبقى 64 ناقص 64 بتساوي صفر، يبقى هي دي. دي المميز يا جماعة أهو بيدينا صفر، إذا لها جذر واحد مقرر. أي مما يأتي ليس عامل اكسير يا جماعة، ليس عامل. أعمل إيه؟ آخد دي كده وأحللها وأشوف فين عواملها يمين أهي. حلها، تلاحظ عندك إكس وإكس وإكس مشتركة، آخد إكس مشترك من كله، بقى لك إيه يا جماعة؟ إكس تربيع ناقص إكس ناقص 2. ده مقدار ثلاثي أقدر أحلله. أقول له هنا يا جماعة يلا أهو إكس، افتح قوسين مع بعض، حط إكس وإكس، رقمين ضربهم 2 الفرق بينهم 1، 2 في 1. الإشارات يا شباب، الإشارات طالما دي سالب هما مختلفين، كبير زي الأوسط، كبير سالب يا جماعة دي سالب أوسط، يبقى دي موجب. يبقى هي العوامل يا جماعة، العوامل عندي عوامل الضرب يا جماعة هو الإكس وإكس ناقص زائد 1 وإكس ناقص 2 أهو. الإكس معانا إكس زائد 1 يا جماعة معانا، إكس ناقص 2 معانا، ده المختلف مش موجود، أختار ده. بقول لي أي مما يأتي يا جماعة صفر من أصفار الدالة. كلمة صفر من أصفار الدالة يا جماعة، كلمة صفر يعني لما أعوض بيها في المعادلة يحققها يدينا صفر. ماشي. الأزرق مش حلو، عشان معلش تاني خليهم أحسن. عوض كده يا جماعة بسالب 3 مثلا، سالب 3 أو الأول بصفر نفسه، صفر ناقص صفر ده سالب 6، ما ينفعش الصفر. طب عوض كده بسالب 3 تربيع ب9، طب ناقص 3 يعني زائد 3 ناقص 6 أهو. ماشي يا شباب. 9 زائد 3 ب12 ناقص 6 ب6، يا برضه ما ينفعش يا جماعة، لا ده ينفع ولا ده ينفع. نجرب كده التلاتة نفسها، دي غالبا مش تنفع. جرب كده يا جماعة، 3 تربيع بكام؟ ب9 ناقص
3 ناقص 6 أهي دي يدينا صفر. إذا السؤال التالي بيقول لي يا جماعة ما قيمة المقدار اللي هو ده. لاحظ يا جماعة عندك لو مثلا إكس ضرب إكس تانية، طبعا ده بيساوي إكس تربيع. هنا القوس ضرب نفسه، تمام كده. أعرف أعبر عنه بالشكل ده، أقول له عبارة عن إكس زائد واي الكل تربيع. طيب أفك ده إزاي يا جماعة؟ وعايز قيمة المقدار ده، تمام كده. طيب ده يساوي أربع الأول اللي هو الإكس تربيع زائد 2 في الأول في التاني زائد الواي تربيع، تمام كده. قلت لها تربيع. تلاحظ عندك عاطيني إكس تربيع زائد الواي تربيع يا جماعة، عن هذه قيمتها اللي هي إكس تربيع زائد الواي تربيع دي بتساوي 10. أقول يا جماعة ده بيساوي 10. طب 2 إكس واي، الإكس واي بس بسالب 3، يبقى 2 إكس واي بسالب 6. أقول له كده ناقص 6 هيساوي سالب كام؟ هيساوي موجب 4. الحل عندك 4. العبارة الآتية في أبسط صورة يا جماعة، تولت إكس تربيع هضرب في القوس ده كله، أنا هقسم على 3 وهضرب في إكس تربيع. في حالة الضرب بجمع الأسس أو حسب الإشارات اللي عندي. 6 اسم ال3 تبقى فيها ال2، إكس تربيع في ضرب إكس تربيع بإكس أس 4 نجمع الأسس، زائد 9 اسم 3 كمان أو ضرب تلت بيديني 3، إكس ضرب إكس تربيع بإكس أس 3 ناقص طبعا تلت 3 يا جماعة بواحد، إكس تربيع زي ما هي، إكس تربيع زي ما هي. إذا عندي الحل الصح اللي هو رقم كام؟ رقم واحد. ألف. ألف صح، تمام كده يا جماعة. ده الحل الصح. أي مما يأتي يكافئ. طبعا يا جماعة تبسيط أقدر أحل كمان بالنظر، مش لازم نفك يعني. هو الطبيعي هتضرب تلاتة في كل ده، شكل متشابه مع بعض أجمعهم مع بعض. 4 إكس تربيع هنا، وهنا سالب 3 في 2 بسالب 6 يا شباب، تمام كده. بسالب 6 إكس تربيع بسالب 4 سالب 6 بسالب 10 إكس تربيع. جميل، سالب 10 إكس تربيع. طب 2 إكس، وهنا اضرب سالب 2 في سالب 5، سالب 3 قصدي، سالب 3 معلش في سالب 5 بسالب 15 موجب 15 معلش موجب 15، وعندك كمان موجب 2 يبقى موجب 17 إكس. 3 هنا اضرب سالب 3 ضرب 1 بسالب 3 يروح مع بعض. يبقى الحل عندك يا جماعة ده هو. أي كسرة الحدود التالية درجتها 3. الدرجة بحسبها ازاي؟ كيف أحسب درجة مقدار جبري؟ بشوف درجة أكبر حد. درجة أكبر حد يا جماعة، وتكون الدرجة على إيه؟ على رمز وليس رقم. هنا أكبر درجة عند 4 دي الدرجة الرابعة يا جماعة، دي الرابعة. هو عايز الدرجة التالتة، دي الدرجة التانية أعلى حاجة 2 أهي، متنفعش. تلاحظ الدرجة التانية خلي بالك دي لأ، دي بس رقم، أس على رقم في الآخر يطلع رقم في الآخر. هنا الدرجة التالتة يا جماعة، ده الحل الصح. ده الحل الصح. العبارة التالية في أبسط صورة، طبعا المقصود يا جماعة تلاقي عندك 5 إكس تربيع زائد 2 واي وفي هنا سالب 2 واي يروحوا مع بعض. الباقي عندك طبعا ده ما يتجمعش مع بعضه. 5 إكس تربيع ناقص 3 واي، ده الصح. السؤال التالي يا جماعة المعامل الرئيسي. الاتنين اعتبرها معامل، سالب 3 معامل سالب إكس معامل، الرقم يا جماعة اللي جنب الرمز هو ده المعامل. طيب مين فيهم المعامل الرئيسي؟ اللي هو معامل أكبر حد. أكبر حد عندك ده، ده أكبر حد يا جماعة، يبقى الرقم ده هو معامل أكبر حد يا جماعة. الاتنين أختار الاتنين. هي كسرة الحدود التالية هي كسرة حدود أولية. كلمة أولي يا جماعة العدد الأولي الذي لا يقبل القسمة على نفسه بس وعلى الواحد، أو له عاملين فقط اللي هو نفسه والواحد. طب هل ده يا جماعة أولي؟ نشوف كده. هتلاقي اتنين مشترك هنا وهنا، أعرف آخد اتنين مشترك، يبقى عندك إكس زائد اتنين ليس أوليا. هنا فرق بين مربعين، بحلله إزاي؟ قوسين يا جماعة هما إكس وإكس، واي وواي، واحدة موجب والتانية سالب. إذا ليس إيه يا جماعة؟ ليس أولي. ده ما يتحلل، ما في شيء مشترك ولا يتحلل ولا شيء. يبقى إذا هو ده يا جماعة. الأخير طبعا يتحلل يا جماعة، هاخد مين مشترك؟ هاخد إكس مشترك، يتبقى لي 3 إكس ناقص 7. تمام، إذا الحل هو ج.
أبسط صورة للمقدار يا جماعة التالي سالب إكس تربيع زائد 3 إكس زائد 4 زائد الكلام ده. هتلاحظ عندك سالب إكس تربيع هتروح مع موجب إكس تربيع، 3 إكس سالب 2 إكس يبقى 2 إكس، 2 إكس وزائد 4. بس هي دي. السؤال التالي عم بقول لك الحدود هي أصفارها. خلينا نركز في الكلام ده، سؤال ده محتاج شوية تفكير بسيط. قلنا قبل كده يا جماعة الجذور الحقيقية ممكن تبقى رقم واحد بس، جذر واحد أو اتنين أو تلاتة أي عدد عادي، إنما الجذور التخيلية لازم بشكل زوجي، كل عدد بالمرافق له. بقول لك هنا السؤال كثافة الحدود من أصفارها واحد زائد اتنين أي، ده جذر تخيلي أهو أو مركب، وسالب واحد يا جماعة. أقل درجة ممكنة لها كام؟ الدرجة. طبعا هما جذرين، لا لازم كان في واحد تاني كمان اللي هو مرافق للعدد ده كمان. طالما ده موجود إذا واحد ناقص اتنين أي لازم يكون موجود كمان. طب عندي كام جذر كده؟ أقل شيء تلاتة، واحد اتنين تلاتة، دي الدرجة التالتة. أي مما يأتي يكافئ يا جماعة الكلام ده. طبعا لما تلاقي أس سالب واحد معناها إني بقسم على المقدار ده، بقسم على ده يا جماعة. وتلاحظ كده لما أجي أقسم لازم يكون معامل الإكس رقم موجب. تمام كده، هو الأصل عامل كده إكس تربيع زائد إكس ناقص ستة. هقسم كل ده على كام يا جماعة؟ سالب إكس زائد اتنين، المفروض كده. تمام. طيب عايز أخلي دي موجبة، أعمل إيه؟ اضرب كل المسألة في سالب واحد أو اقسم كله على سالب، نفس الكلام يا شباب. بالتالي هتبقى دي سالب إكس تربيع ودي سالب إكس ودي زائد. تمام. وهنا إكس وهنا سالب اتنين، ونقسم عليه بالقسمة التركيبية يا شباب. يبقى الحد الأول عندي اللي هو سالب واحد، التاني سالب واحد برضه، الأخير ستة اللي هو عندي الباقي. وأقسم على مين؟ طبعا بغير الإشارة، سالب اتنين أهي بقسم على اتنين بس. أول حد بينزل زي ما هو سالب واحد، اضرب سالب واحد ضرب اتنين بسالب اتنين، لما أجمع يبقى سالب تلاتة. سالب تلاتة ضرب موجب اتنين بسالب ستة، لا أجمع ادينا كام الباقي؟ صفر. إذا يا جماعة أكتب الحل إزاي؟ الحل هو ده، خلي بالك هو ده. أكتبه إزاي؟ يبقى سالب إكس أقل من دي بدرجة، دي إكس اتنين يبقى ده أس واحد ناقص يا جماعة تلاتة. ده الحل، سالب إكس ناقص تلاتة اللي هو ده. سؤال برضه عن القسمة تاني. نمسك القسمة يا جماعة. لما تلاقي سؤال زي ده كبير كده لازم الأول أتأكد من الشروط. هل الترتيب تنازلي؟ أربعة تلاتة بالنسبة لأسس تلاتة اتنين واحد، هنا اتنين إكس أس صفر، خلي بالك ترتيب كده تمام. تمام، هنا معامل ده بواحد، يبقى نعمل إيه؟ نبدأ الحل. يلا أكتب بس المعاملات فقط، الواحد الاتنين أهي، الواحد يا جماعة أهو والاتنين جنبيها، يعني بعدها سالب اتنين سالب تلاتة موجب اتنين. طبعا بعدها الإيه؟ بالمنظر ده يا جماعة. هقسم على مين؟ إكس زائد اتنين اعكس الإشارة، يبقى أقسم على سالب اتنين. أول حد بينزل زي ما هو زي ما قلنا قبل كده. هبدأ أضرب وأجمع، واحد ضرب سالب اتنين سالب اتنين، سالب اتنين زائد اتنين بصفر، صفر ضرب سالب اتنين بصفر، مع سالب اتنين ادينا إيه؟ سالب اتنين. يلا سالب اتنين ضرب سالب اتنين بموجب أربعة، هنا يعطينا موجب واحد، واحد ضرب سالب اتنين بسالب اتنين يا جماعة. الحل أهو، هنا الباقي بصفر، الباقي صفر. أكتب الحل إزاي؟ أكبر درجة عندي أربعة، يبقى ده أس كام؟ أس تلاتة. يبقى الحل عندي أهو يا جماعة إكس أس تلاتة. اللي بعده طبعا إكس أس اتنين بس فيه معاملها بصفر، مكتبهاش خلاص ملهاش داعي، فوت صفر إكس تربيع بس ملهاش داعي. إذا ده سالب اتنين إكس أس واحد، إن أس اتنين بصفر، زائد يا جماعة كام؟ زائد واحد، اللي هي عندك رقم جيم. جيم صح أهي. بقول لي هنا مع باقي القسمة يا جماعة، باقي القسمة اللي هو زي هنا باقي القسمة هنا صفر. نقسم عادي ونشوف الباقي كام، صفر ولا حاجة تانية. يلا، هل الترتيب تنازلي يا جماعة؟ تلاتة اتنين ما في واحد، هنحط مكانها صفر، خلي بالك. يبقى اكتب بس المعاملات. أدا واحد، معامل إكس تربيع بواحد، معامل الإكس أس واحد بصفر، أحط صفر يا جماعة مش موجود. الحد الثابت تلاتة. يلا يا شباب، هقسم على مين؟ على موجب واحد، عكس الإشارة، يبقى هنا واحد
واحد ضرب واحد بواحد. واحد، طبعا حط واحد هنا يا جماعة، معلش أنا آسف، واحد هنا. واحد زائد واحد بكام؟ باتنين، أنا غلطت في الحتة دي. اتنين ضرب واحد باتنين هنا. اتنين زائد صفر يا جماعة بكام؟ باتنين. اتنين ضرب واحد باتنين كمان هنا مفروض، أنا بس ضايقت المكان على نفسي معلش. يدينا في الآخر سالب واحد. يبقى النتيجة باقي القسم يا جماعة عندي سالب واحد، ده المطلوب مني يعني. الحل هنا وده الباقي. طيب تمام. نيجي للرسمة، يقول لي يا جماعة في الرسمة أي مما يأتي ليس عامل من عوامل كسر الحدود. الأول يا جماعة أجيب العوامل إزاي؟ رسمة عندي كيف أجيب العوامل؟ دي مثلا أربعة، يعني ده صفر من أصفار أو المقطع إكس أو أحد الجذور اللي هو أربعة. العامل يكون عامل إزاي؟ العامل هو إكس ناقص أربعة. طيب هنا برضه بيقطع عند سالب واحد، المفروض يبقى إكس ناقص واحد، يعني إكس زائد واحد. هنا عند سالب أربعة يبقى إكس ناقص أربعة، يعني زائد أربعة. يا جماعة دول كده التلاتة هم العوامل، عوامل المقدار تشابه. تمام كده؟ طيب إكس زائد أربعة موجودة، إكس زائد واحد موجودة، إكس ناقص أربعة موجودة، إكس ناقص واحد غير موجود، ليس عامل. هو السؤال بيقول لي أي مما يأتي ليس عامل. تمام كده؟ السؤال ده جاي بيقول لي هنا أي مما يأتي أحد عوامل كسر الحدود. كلمة عامل يا جماعة يعني لما أقسم عليه، أقسم ده على ده مثلا، يكون باقي القسم عندك بصفر، يعني بيحقق المعادلة. تمام كده؟ فمثلا هجرب كده أقسم أهو معاكم. هقسم على كام؟ طبعا الترتيب الأول تلاتة اتنين واحد صفر، تمام الترتيب تمام. نجرب يا جماعة نقسم كده مع بعض. يبقى أول حد سالب واحد، اللي بعده أربعة، ثم سالب واحد، الحد الثابت سالب ستة. الغلطة في الإشارة بتضيع السؤال كله. هقسم على كام يا جماعة؟ نجرب مثلا نقسم أول واحدة على واحد ونشوف. يلا. طبعا أول رقم بينزل زي ما هو يا جماعة، سالب واحد بينزل زي ما هو أول واحد، ده في كله خلاص. بقسم هنا على واحد، سالب واحد ضرب واحد بسالب واحد. تمام. مع أربعة يدينا تلاتة، أضرب واحد بتلاتة، مع سالب واحد بيدينا كام يا جماعة؟ بيدينا اتنين. اتنين ضرب واحد برضه يا جماعة بكام؟ باتنين. لو طرحنا مش هيطلع معانا صفر، إذا ده ما ينفعش. تمام كده يا جماعة. نحاول بس نمسح اللي احنا مش عايزينه ده بسرعة. هنجرب نقسم بعد كده يا جماعة هو على اللي بعده. مثلا ناخد نقسم على سالب تلاتة، فهنا عكس الإشارة، عكس الإشارة. هنقسم على سالب تلاتة. تمام كده. أول حد بينزل زي ما هو سالب واحد، يعني سالب واحد ضرب سالب تلاتة وموجب تلاتة. موجب إيه؟ تلاتة. طيب أربعة موجب تلاتة عندك بيديني اتناشر. اتناشر ضرب يا جماعة سالب تلاتة بيديني كام؟ سالب ستة وتلاتين. مع بعض يبقى سالب سبعة وتلاتين يا جماعة. سالب سبعة وتلاتين. طبعا لما أضرب ده رقم كبير مستحيل يدينا كام؟ مستحيل يدينا صفر. طب إكس نفسها بس، إكس إمتى تكون إكس يا جماعة عامل أحد العوامل؟ لما يكون كل الحدود فيها إكس، يبقى هو أحد العوامل. ما في عندي غير آخر واحدة اللي هي اتنين يا جماعة. معلش المسألة اتلخبطت عندي، همسح بس هاي شوية الحاجات دي. البي دي إف مع. يلا يا شباب. نقول تاني، هنا سالب ستة أهو، هنا سالب ستة يا شباب، بس لون مختلف شوية. هقسم على آخر حاجة اللي هي الاتنين. هقسم على كام؟ على اتنين بس يا جماعة. هنا اتنين، سالب واحد زي ما هي. يلا. يبقى سالب واحد ضرب اتنين بسالب اتنين، مع أربعة يدينا كام يا جماعة؟ يدينا اتنين. تمام. اتنين ضرب اتنين بأربعة، مع سالب واحد يدينا تلاتة. تلاتة ضرب اتنين يا شباب بيدينا ستة.
مع سالب 6 يدينا صفر. طالما باقي القسمة عندي بصفر، إذا يا جماعة ده أحد العوامل، وكمان ده أحد العوامل برضه هو إيه؟ سالب 1 إكس أس كام هنا؟ أس 2 زائد 2 إكس زائد 3 برضه أحد العوامل اللي هو الحد التاني يعني. تمام كده؟ السؤال التالي يا جماعة بيقول لك تمثيل البيان الدالة لها أصفار حقيقية. كلمة صفر حقيقي يعني يقطع مقطع إكس يا جماعة، يقطع محور إكس. هنا عندي 4 أصفار حقيقية، هنا 3 المطلوب يا جماعة، هي دي، ده المطلوب. طبعا عندي هنا جذر واحد حقيقي، هنا ليس عندي أصفار حقيقية. حتى بالنظرية الأساسية في الجبر فإن عدد الجذور المركبة لكثرة العدد يا جماعة كام؟ أشوف أكبر حد بالدرجة كام يا جماعة؟ المقدار كله الخمسة، يبقى دي عندي 5 أصفار مركبة، تبقى منها جزء حقيقي وجزء تخيلي. كلها تخيلي يا جماعة، كلها طبعا ما ينفعش كلها تخيلي، خلي بالك إن عدد فردي. التخيلي لازم عدد زوجي، ممكن كلها حقيقي، ماشي، ممكن واحد حقيقي وأربعة تخيلي، ممكن 3 حقيقي 2 تخيلي. تمام كده؟ يعني عدد زوجي بمعنى أصح. نيجي لسؤال صح وخطأ. بيقول لي يا جماعة أي أس 63 بتساوي أي، صح ولا خطأ؟ عارفين طبعا لما أجي أحل سؤال زي ده إن الأي أس 4 بتساوي 1، دي اللي هستعملها مفتاح الحل يا جماعة. طيب بس كده لأ، وأي مضاعفات الأربعة يا جماعة بيساوي 1. طب أقرب حاجة لدي مين؟ أقرب حاجة لدي الأي أس 60 أقرب واحدة، يبقى الباقي أي أس 3. طب ودي بكام يا جماعة؟ دي بتساوي سالب أي زي ما قلنا قبل كده يا جماعة، اختياركم في جنب كده تاني معلش. الأي لوحدها بجذر سالب 1، طب الأي تربيع سالب 1 من غير الجذر، الأي تكعيب قلناها أهي أي أس 4 بواحد زي ما قلنا قبل كده. إذا كان مميز، لا معلش اللي قبلها 1 زائد 2 أي في 1 ناقص 2 أي بتساوي 5. أشوف، عارفين لما أضرب رقم في المرافق يا جماعة بعمل إيه؟ ربع الأول أو أضربه في نفسه، ربع التاني يبقى 4، والإشارة بينهم إيه يا شباب؟ سالب، بس في خلي بالك فيه أي في أي بأي تربيع هتخلي السالب موجب، يعني هتساوي 5 في الآخر، يبقى دي إجابة إيه؟ صحيحة، وده خطأ. لو المميز يا جماعة من الدرجة التانية ده أهو أقل من صفر يعني سالب، كلمة أقل من صفر يعني سالب، فإن لها جذران حقيقيان نسبيان، طبعا ده كلام خطأ. مميز يكون إيه يا جماعة؟ طالما سالب يبقى جذران إيه؟ مركبان مترافقان. طب إمتى يكون حقيقيان؟ لو أكبر من صفر، لو موجب. طب لو بيساوي صفر يبقى عندي جذرين، جذر واحد مقرر. ماشي نرجع تاني صفحة أهي. يلا يا جماعة، هنا بقول لك الصحوح يا جماعة ليه في المقابل؟ دالة زوجية. الزوجية يا شباب دايما لها عدد زوجي من الأصفار، أو بمعنى تاني الأسهم الاتنين اللي فوق أو الاتنين تحت، لكن سهم الأعلى وسهم تاني الأسفل فردية على طول، إذا ده غلط. اختصار يا جماعة هنا كيو تربيع مع كيو أس 7، طبعا هتساوي كيو أس 5 وتكون تحت لأن الكبير تحت، ار اس 4 ار اس 3 بار بس فوق يا جماعه عشان الكبير فوق، يبقى الاجابه دي اجابه ايه؟ صحيحه. اللي بعده بيقول لي الداله في شكل مقابل لها جذور حقيقيه، طبعا السؤال ده غلط. غلط ليه؟ ولا واحده قطعت محور اكس. جذور حقيقي زي اللي فوق مثلا دي يا جماعه 3 جذور حقيقيه، هنا قطع فيها محور اكس. هنا كلها جذور ايه؟ 6 جذور تخيليه. تحليل العباره اكس تربيع ناقص 9، طبعا ده فرق بين مربعين، هيساوي ايه؟ واي ناقص 3 في واي زائد 3، عباره صح، تحليل عادي جدا. العدد المركب يا جماعة مكتوب في صورة A زائد I B، طبعا صح. المعامل الرئيسي أجيبه إزاي؟ اللي هو معامل أكبر حد، أو الرقم اللي موجود جنب أكبر حد. أكبر حد عندك هنا ده أس 5، يبقى هو ده المعامل الرئيسي يا جماعة، سالب 4. سالب 4 يبقى كلامه صح. المصفوفة C مربعة، يعني إيه مربعة؟ يعني عدد صفوفها تساوي عدد أعمدتها، هو قال لي أعمدتها 4، يبقى كمان صفوفها 4. تحتوي العنصر C 4 5، طبعا ده مستحيل، ازاي فيها أعمدة 5؟ أعمدة 4 أهي، ازاي تبقى 5 هنا يا جماعة؟ المصفوفة الأربعة تنسى الواحد يا جماعة مصفوفة صف، طبعا ده صف واحد بس، صح، إجابة صحيحة. لو هي بالمنظر ده 1 2 أي رقم يبقى ده صفوفة إيه؟ عمود، وهكذا. اللي بعد كده يا جماعة سؤال مزاوجة. إما تجعل المسألة يا جماعة ليس لها نظير ضربي. إمتى ليس لها نظير ضربي يا جماعة؟ لما يكون المحدد يساوي صفر، هتقول له 4 ضرب 6 ب24،
ناقص ام في سالب 3 سالب 3 ام سالب 3 ام. تمام كده، وفي سالب قبله اهو يخليها زائد. كل ده لازم يساوي كام؟ صفر. وادي الطرف التاني إشارة مخالفة. 3 ام هتساوي يا جماعة كام؟ هتساوي سالب 24. اقسم على 3 يبقى الام بتساوي سالب 8. هو قال هنا يا جماعة كام؟ الخيارات اختار طبعا ألف اهي، ألف. تمام كده، مش هكتب بس هنا أنت بنفسك الحل وخلاص. يبقى الحل هو سالب 8 اللي هي ألف يا شباب. مصفوفة مربعة التي عناصر قطرها الرئيسي فيها العدد واحد. طبعا مكتوب غلط بس هو واحد، كلمة واحد. وباقي الأصفار، باقي عدد أصفار هي كام؟ مصفوفة الوحدة عاملة كده يا جماعة بالمنظر ده. هنا مثلا واحد، هنا صفر. طبعا دي الثنائية، صفر هنا واحد. القطر الرئيسي واحد والباقي أصفار. تمام كده. طبعا ده صفة الوحدة. مصفوفة تحوي ثوابت في نظام المعادلات تسمى مصفوفة مين؟ المعاملات. أهي رقم واو. واو. أكتب واو طبعا كان بأربعة هنا يا جماعة. في التظليل أظلل إيه؟ مع أربعة أظلل واو. قيمة المحدد أجيبه إزاي؟ اضرب القطر الرئيسي في بعضه طرح القطر الفرعي. سالب واحد ضرب سالب تلاتة بتلاتة. طرح في القانون، اتنين ضرب اتنين بأربعة يا جماعة يدينا سالب واحد. قال هو بقى، أقول له هنا بقى. شوف كده كان سؤال تاني بيقول هنا برضه مزوج يا جماعة. حل المعادلة دي اكس تربيع ضرب 16 بتساوي صفر. هتودي الطرف، طبعا دي أولية، أودي الطرف التاني يا جماعة. أولية بالنسبة لمين؟ العدد الحقيقي. لكن بالنسبة للأعداد المركبة لها حل. يبقى اكس تربيع بس بتساوي سالب 16. لما اجيب يا جماعه جذر الطرفين يبقى الاكس لازم اقول له موجب وسالب، لازم طالما معادله واجيب الجذر. طب جذر 16 بكام؟ بأربعة. وفيه سالب اهي تحت الجذر يا جماعه، يبقى هنا جذر تحت جذر سالب، يبقى احط اي اللي هي جذر سالب واحد. اختار هنا قبلها ايه؟ د. طب صوت اي اس 19 يا شباب، اشوف اقرب رقم يقبل الاسم على الاربعه يكون اقل من 19 يا جماعه، اللي هو كام؟ 16. يبقى دي عباره عن اي اس 16 اللي هي بواحد ضرب اي اس 3. يعني الباقي يا جماعة باقي القسمة. تمام، باقي القسمة. ودي بسالب اي اللي هي ألف. يبقى دي يا جماعة قبلها ألف اللي هي سالب اي. المميز هنا بيساوي إيه يا شباب؟ المميز عارفين المميز بيساوي البي تربيع ناقص أربعة اي سي. لازم أحسبه يا شباب. الاي اللي هو بواحد هنا بواحد، البي بسالب خمسة، السي بأربعة. يبقى بي تربيع يا جماعة اهو سالب خمسة تربيع ب25 ناقص أربعة في القانون. ايه بواحد، السي بكام؟ السي بتساوي أربعة. يبقى 25 يا جماعة ناقص أربعة، ناقص أربعة في أربعة ب16 هيديني 9. يبقى الحل ب9 يا جماعة رقم واو. عدد جذور الموجبة يا جماعة في المعادلة طبعا مفيش لها حلول هنا ولا إيه؟ الجذور يا جماعة الموجبة بس أعرفها إزاي؟ بتحرك كده، دي موجب وده سالب. يبقى حصل تغير ولا لأ؟ حصل. أقول له نعم مرة واحدة بس، أو أعمل علامة صح. من سالب لسالب لا، ما حصلش تغيير. من سالب لسالب يا جماعة ما حصلش تغيير برضه. يبقى عندي جذر واحد موجب فقط اهو. ولو قال لي جذر سالب احط مكان الاكس سالب اكس واشوف المعادله عامله ازاي. واجيب ايه يا جماعه؟ برضه التغيير هو عدد الجذور زي ما عرفنا قبل كده. عدد الاصفار الحقيقيه هي ده اللي كسر لك معنا اهي. الشكل المقابل كم جذر حقيقي اللي بيطلع محور اكس؟ هذا واحد اتنين. يبقى عندك جذرين بس اللي هي جي. قول لي هنا اوجد ناتج العمليه الوصفيه يا جماعه. الامكان طبعا ممكن ينفع او لا على حسب. فانا هعمل احلها خطوه ان شاء الله. اتنين ناقص تلاتة، أكيد اتنين زائد تلاتة بخمسة. خمسة زائد ستة بيدينا 11. طب هنا سالب ستة ناقص اتنين بسالب تمانية. سالب تمانية وصفر يبقى سالب تمانية زي ما هي يا جماعة، ما تغيرش حاجة. إذا كان ال A بتساوي الكلام ده و B بتساوي، أنا أوجد ناتج يا جماعة A ناقص B. طبعا هنطرح كل عنصر مع نظيره المقابل له. أربعة ناقص اتنين يدينا زائد اتنين بستة. سالب واحد ناقص أربعة بسالب خمسة. صفر ناقص خمسة بسالب خمسة. سالب تلاتة ناقص واحد بسالب أربعة. طيب ستة ناقص صفر بستة. اتنين ناقص تسعة بسالب كام؟
سالب 7. أوجد النظير الضرب يا جماعة إن أمكن. أول حاجة نحسبها المحددة، أو لمحددة البي بتساوي أضرب 4 في 9 طرح 6 في 6 هتساوي 36 طرح 36 يا جماعة بتساوي صفر. المحددة بصفر يا جماعة ليس لها، أقول له هنا إيه؟ ليس لها إيه يا جماعة؟ ليس لها نظير ضرب. تمام كده؟ ليس لها نظير إيه يا جماعة؟ ضربي. واضح؟ السؤال التاني، أوجد قيمة إما تراجع على المسؤول يا جماعة ليس لها نظير ضربي. هنضرب القوس الرئيسي في بعضه، 4 ضرب 6 هقول له ب24 طرح ام في سالب 3 بسالب 3 ام، ما في سالب يبقى زائد يا جماعة 3 ام. كل ده بيتساوي كام؟ بتساوي صفر، أساويها بالصفر. وادي الطرف التاني بإشارة سالب، يبقى 3 ام بتساوي كام؟ سالب 24. أما أقسم يا جماعة الطرفين على 3 ام هتساوي كام؟ سالب 8. فعلا أجرب كده، حط مكان ام سالب 8 كده وشوف. 4 في 6 ب24. طب سالب 8 في سالب 3 برضه موجب كام يا جماعة؟ 24. اطرح لنا ازاي؟ ادينا صفر. أوجد ناتج 3 أي في 2 أي في 5 أي. يلا الأول أعداد 3 في 2 ب6 في 5 ب30. ب30 يا جماعة. طب الأي ضرب أي بأي تربيع اللي هي سالب 1. سالب 1 ضرب أي بسالب أي، هنا الأي أهي، أحط أي هنا، أحط السالب هنا. طبعا ده سؤال تاني يا جماعة. 3 تي اضرب بسط 3 تي ضرب تي هيديني 3 تي تربيع إن ناقص 3 في 5 ب15 ونحط تي زي ما هي. أوجد الناتج ده يا شباب. أوجد الناتج 3 زائد 3 أي على 5 ناقص 2 أي. طبعا لما تلاقي سؤال زي ده أضرب بسط ومقام في مرافق المقام عشان المقام يكون خالي من إيه؟ من الأي. هضرب في 5 زائد 2 أي، وهنا برضه 5 زائد 2 أي. يلا يا جماعة يساوي. طبعا هنا أضرب العدد في الأول ب25، وزي ما اتفقنا من شوية الإشارة المفروض تكون سالب، بس عشان في أي في أي بقى تربيع هخليها إيه؟ موجب. اضرب برضه 2 في 2 بقى يا جماعة ب4 تحت يعني 29. واللي فوق الأول في الأول 5 في 5 5 في 3 معلش ب15. التاني في التاني 2 في 3 ب6. ركز في الكلام. وأي في أي بأي تربيع يا جماعة اللي هي سالب 1 يبقى ده سالب. بقى الحد الأوسط أجيبه إزاي؟ ركز معايا. هعمل إيه؟ هضرب طرفين مع بعض والوسطين مع بعض. الوسطين مع بعض دول يا جماعة. 5 ضرب 3 أي ب15 أي. طب 2 أي ضرب 3 أي يا جماعة هيديني 6 أي. لما أجمعهم مع بعض 15 و6 يعني 21. أقول موجب هي موجب 21 أي. طب عندك هنا 15 زائد ناقص 6 بكام؟ هيديني 9. يبقى الحل ب9 زائد 21 أي مقسومة كلها يا جماعة على 29. إذا سبتها كده عادي اختصرتها برضو، قلت لي مثلا 9 على 29 زائد 21 على 29 وحطينا الأي برضو صح، مش أي مشكلة. سؤال 6 يقول لك إذا كان اف اكس بتساوي الكلام ده اوجد اف بسالب 2. طبعا أحلها بأكتر من طريقة. ممكن أعوض تعويض مباشر، ممكن أعوض أستعمل التعويض التركيبي. تمام كده. طبعا سؤال جاي لك كنت في سنة تانية ثانوي يعني غالبا مطلوب منك إيه؟ تعويض تركيبي. هقسم يا جماعة عادي بالتعويض التركيبي. شوف كده مع بعض. الأسس ترتيب تنازلي 3 2 التربيع مش موجود، حط مكانه إيه؟ صفر. أكتب كده يا جماعة الأرقام أهو، أقول له هنا 3 التربيع أحط صفر، أس 1 بسالب 2 والحد الثابت ب7 زي ما اتعودنا يا جماعة الحد أهو. وهقسم على كام؟ سالب 2 زي ما هي جاية زي ما هي جاية. تمام. أول حد بينزل زي ما هو يا جماعة هو 3 في سالب 2 بسالب 6. أما أجمع 2 سالب 6 مع الصفر اضرب سالب في سالب بموجب 12 وسالب 2 يبقى موجب 10. طب 10 ضرب سالب 2 يا جماعة 10 في سالب 2 بسالب 20. أما أجمع يديني كام؟
يعطيني سالب 13. أقول له إذا الإف أوف سالب، يبقى الإف يا جماعة أوف سالب 2 هتساوي هنا كذا ما قلنا، معلش، الإف أوف سالب 2 بتساوي زي ما اتفقنا سالب 13 اللي هو باقي القسمة، باقي القسمة. بص في العبارة التالية يا شباب، التبسيط هعمل إيه هنا يا جماعة؟ المفروض إن أضرب دي جوه بالتوزيع كان وأجمع مع بعض، تمام كده. سالب 2 في 2 ممكن أعملها برضه مرة واحدة، هيدينا هنا سالب 4 إكس، 2 في 3 بسالب 6 واي، زائد 3 في 2 بستة يا جماعة واي، 3 في سالب 5 بسالب 15 جنبها إكس. تلاحظ عندك إن 6 واي وسالب 6 واي عكس بعض في الإشارة، يروح مع بعض هما. اللي باقي عندك يا شباب سالب 4 إكس وسالب إكس تساوي سالب 19 كام؟ معلش أنا آسف، 19 إكس. أوجد المميز وعدد الجذور يا شباب، طبعا بجيب دي باستعمال المميز اللي هو البي تربيع ناقص 4 اي سي. ال A اللي هو معامل إكس تربيع كمان واحد، ال B اللي هو سالب 10 ده ال B، ال C اللي هو الحد الثابت. تمام كده، طبق كده هنا B تربيع سالب 10 تربيع ب100، وعندك كده 100 يا شباب ناقص 4، ال A بواحد وال C ب25. 4 في 25 ب100 يبقى 100 ناقص 100 بيساوي كام؟ صفر. إذا عندي أقول له جذر واحد، معلش الكتابة مش واضحة، جذر واحد يا جماعة مقرر أو جذر حقيقي مقرر. آخر سؤال بيقول لي بسط ما يأتي، طبعا هقسم الرقم على الرقم والرمز على الرمز، وفي حالة القسمة أطرح الأسس. 14 قسمة 2 هيدينا يا جماعة 7، إكس أس 4 إكس أس 3، 4 ناقص 3 بتساوي إكس أس 1، واي أس 1 واي أس 5 هيدينا واي أس كام؟ 1 ناقص 5 بسالب 4. طبعا هخلي السالب ده موجب يعني بتساوي 7 إكس، واي أس 4 يا جماعة تطلع تحت عشان تكون موجبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.